السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس اللي بتسأل على قطع غير المكبس بتاع العلف، انت عندك التصنيع المحلي بتاعنا قطع غيره موجود عند اي حد بتاع اكسسوار او في سوق الخردة. تمام، عبارة عن دي الدروبكسة بتاعتنا اللي احنا بنشتغل عليها، الترس ده. وهنفتح ديت اهي. انت عندك بلي اهي، واخد بالك، في بلي اهي وعندك بلي اهي. تمام، يعني بليه 206 لو عوزت فيها. وادي الترس بتاعنا اللي ممكن تتعذر فيها اهو. ده الترس اللي جوه الدروبوكس. تمام، دي قطع غيارنا اللي احنا لو اتزنقنا فيها عند بتاع اي حد بتاع اكسسوار، يبقى اللي انت بتعوزه في المكبس المحلي الترس ده والترس ده لو انت انزنقت فيه، ما انزنقتش فيها هو شغال معاك. يعني حاجات بسيطه وفي متناول اليد، عند مين؟ عند اي حد بتاع اكسسوار بتاع موتوسيكلات. والسلام عليكم.